بس في انترناشونال فيندرز عرفوا يستفيدوا من ده، والدوله على فكره من الجيمز المشهوره اونلاين وايفن حتى على مستوى البي سي. هنتكلم على مصر من مفهوم القوه والضعف والفرصه والتهديد والسكيلز. فنيجي نتكلم على السكيلز، احنا لازم نعرف ان الويلث اوف كونتنت اللي كنا بنتكلم عليه في اول سيشن خالص، احنا وي هاف ا ويلث اوف كونتنت، وي هاف ا ويلث اوف هيريتج من حيث الحضاره الفرعونيه، الحضاره القبطيه، الحضاره الاسلاميه، وده بيؤدي الى افكار كتيره جدا لازم نستغلها قبل ما حد يستغلها زي الطاوله. اثنين، احنا عندنا ريجنال ليدرشيب في الانترتينمنت اندستري في خلال ال 60 70 سنه اللي فاتت، من خلال صناعه السينما وصناعه الموسيقى وصناعه الادب، وده بحد نفسه حد ذاته بيدينا ادفانتج على الكومبيتيتورز بتوعنا، احنا نقدر نستغله ونكترايز عليه ودين ده ريجن. عندنا بوزيتيف منتال ايمج عن مصر ان جنرال وعن صناعه الاي سي تي في مصر على مستوى العالم، ولازم برضه ده نستغله. الويكنس للاسف احنا صناعه الجيم انترتينمنت ما عندناش ليها ناشونال جيم اندستري استراتيجي لغايه النهارده، ما قدرناش نجيب كل الستيك هولدرز بتوع الاندستري مع بعض يحطوا الاستراتيجي. عندنا نيو انترناشونال وتريننج بروجرامز، وذس از فيري امبورتنت يا جماعه، لان كل ما الناس هتتدرب صح وهيبقى عندي بول اوف educated people، كل ما انا كصناعه هبقى منطقي اكتر، ان اقدر الاقي ريسورسز مستواهم ككواليتي اعلى وفي نفس الوقت ارخص. الار ان دي افورتس، مفيش عندنا النهارده سبيشال ار ان دي فاندز موجهه لمجال الجيمز، مع ان الجيمز على فكره بتنتجريت ديفرنت ديسيبلينز مع بعض، بنتكلم على حاجات فيها فيزيكس، بنتكلم على حاجات فيها مالتي ميديا، بنتكلم على حاجات كتير. الفينشر كابيتالز والدونرز عايزينهم مش مركزين معانا في صناعه الجيمز وعايزين ده يحصل له انهانسمنت، وللاسف ما عندناش سكسس ستوريز بحجم المطلوب على المستوى العالمي في مجال الجيمز. عندنا انديفيدوال افورتس، احنا شفنا النهارده كذا انديفيدوال افورت بس ما هماش بشكل اندستري على بعضها. الاوبورتيونيتي، هنتكلم على صناعه فيها 70 مليار دولار، this is a multi-billion dollar industry. على فكره كل الريبورتات بتقول انها من اعلى الجروث ريت في صناعه التكنولوجيا. احنا في الازمه الاقتصاديه ديفرنت تكنولوجي سيكتورز اتاثروا جامد جدا، ولكن كانت صناعه الجيمز بتزيد، ودي صناعه من الصناعات القليله اللي حصل فيها كده. بنتكلم على عندنا اندر سيرفد ماركت وهو الماركت العربي. الماركت العربي النهارده مفيش جيمز ومفيش كونتنت كتير موجود فيه، and this is an opportunity. الجزء التاريخي الميث جيمز لغايه النهارده هيستير رير، ودي اوبورتيونيتي لمصر على المستوى المحلي والريجنال وعلى الانترناشونال ماركت. فكره احنا عندنا ميزه ان التاريخ الفرعوني بيتدرس لكل دول العالم، الطالب الامريكي والطالب الاوروبي يعرف التاريخ الفرعوني، فانا لازم ابتدي استغل ده. this is an opportunity to be used من خلالنا احنا. اخر حاجه اللوكاليزيشن بتاعت الانترناشونال تايتلز، and this is an opportunity لمصر، لان مصر طول عمرها في مجال التكنولوجي واخده الليدرشيب في حته اللوكاليزيشن على مستوى المنطقه، and we must use this even within the game industry. طيب الثلاث، احنا عندنا very high competitive market. بقول لكم حضراتكم جيمرز كلكم وانا بلعب جيمز كلنا بنلعب جيمز، الكواليتي في الجيمز شيء مهم جدا، والكونسيومر حضرتك مش هتدفع 50 دولار ولا هتدفع 20 دولار غير لو لقيت الكواليتي اللي انت بتدور عليها. فاحنا عندنا فيري كومبتيتيف ماركت، اليوزرز عندهم ديفرنت اوبورتيونيتيز ان هم يقدروا ياخدوا من فيندرز مختلفين بكواليتي عاليه. عندنا سبلاير بارجن باور اللي هو البابلشر اللي كنت بتكلم مع حضراتكم عليه، البارجن باور بتاعه عالي، لازم نشوف ازاي نتعامل معاه. وعندنا unpredictable change within the industry and from the technology perspective. We must enter the race. لازم enter the race through capitalizing على our strength, mitigating the weakness, overcoming the threats, and grasping the opportunity. And personally, I can see the opportunity. Opportunity is huge. أحد الحاجات اللي لازم نبتدي نعملها ان احنا لازم نكابيتالايز ونكومبلمنت and to serve other sectors of مصر. في sectors of مصر اوريدي عندها السترينث بتاعها على مستوى الريجن وعلى مستوى العالم، زي التوريزم. لما اتكلمنا على الهيريتج احنا لازم نشوف ازاي نقدر نوظف صناعه الجيمز انها تفيد صناعه السياحه وتزود السياحه في مصر، تزود ال 12 مليون سائح اللي بيجوا في مصر. Then we can find finance من التوريزم اندستري and we can find a lot of support. اثنين، صناعه السينما المصريه، الليدرشيب الفظيع اللي هو على مستوى الريجن، ازاي اقدر اوظف صناعه الجيمز انها تستفيد من صناعه الانترتينمنت المصري وتفيدها. And also we can find a lot of support من الناس اللي شغاله في هذا الصناعه. الإديوكيشن في مصر
الإديوكيشن في مصر فيه مشاكل كتير جدا، كلنا عارفينها، كلنا في الآخر متخرجين من نظام التعليم المصري وعارفين إن في مشاكل أساسية في الماث اند ساينس إديوكيشن. أنا بجيب إن صناعة الجيمز تقدر تحل ده بشكل فيري افكتيف. فاحنا عندنا كاستمر بيس 15 مليون طالب في مصر واكثر منهم في على مستوى العالم العربي ككل. فاحنا لازم ازاي نقدر نتجاز ذيس اوبورتيونيتي اولسو. اخر حاجه سمارت تيلي كوميونيكيشن. احنا عندنا 70 مليون خط في مصر، 25 مليون انترنت يوزرز، 10 مليون فيسبوك يوزرز. دي اخر احصائيات فورمال، وذو انا اظن انها اكثر من كده. احنا لازم نشوف ازاي نقدر نكابيتالايز ان ذس هيوج ماركت ديماند اللي موجود بالذات في الجزء بتاع الموبايل، وازاي نقدر نكوبريت مع الاوبريتورز موبينيل فودافون واتصالات، وازاي نقدر نعمل معاهم بزنس موديل يزود اليوسج بتاعت الداتا اللي بالنسبه لهم ده مهم، ويدينا احنا ريفينيو ستريم كجيم ديفلوبرز. خلاص انا فاضل لي 2 سلايدز. انا هنا بتكلم ان احنا عشان تريتش كل الاحلام دي لازم نبني ايكو سيستم. ايكو سيستم يعني لازم يبقى عندي صناعه فيها كل الاليمنتس بتاعتها، فيها لوكال فيرمز، فيها يونيفرسيتيز، فيها R&D، فيها انترناشونال تكنولوجي بروفايدرز، فيها انترناشونال بابلشرز. الجفرمنت ليها دور مهم في المرحله الاولانيه. لازم اكريت ايكو سيستم. كريت الايكو سيستم لازم اخد بالي من 4 برسبكتيف: نولج، فاينانشال، اوبريشنال اند كوميرشال برسبكتيف. النولج برسبكتيف لازم يبتدي يبقى عندي مناهج متخصصه في مجال الجيمز في الجامعات المصريه. لازم اربط الجامعات المصريه مع الانترناشونال اكاديميا عشان اقدر اركب النو هاو، ولازم الوكيت فهم فور الR&D. الفاينانشال برسبكتيف دايما دور الحكومه مهم جدا في بدايات انشاء اي صناعه. اي صناعه جديده الحكومه يبقى لها دور مهم جدا في انها تبتدي تحط هاي انيشال انفستمنت في هذا المضمون. عايزين جفرمنت R&D بروجرامز، عايزين نبتدي انكارج الانجلز والفينشر كابيتالز ان هم تو انتر ذا ماركت. الاوبريشنال برسبكتيف احنا عايزين نبتدي نشجع الجوينت فينشر بين الايجيبشن كومبانيز اند انترناشونال كومبانيز. عايزين نبتدي اتراكت الانترناشونال بابلشرز والتكنولوجي بروفايدرز ان هم يبقى لهم اكزيستنس في مصر عشان نقدر نستفيد منهم زي ما عملنا في قطاعات اخرى في التكنولوجيا المعلومات. اخر حاجه كوميرشال برسبكتيف، احنا عايزين حاجتين. احنا عايزين نعرف نجيب الانترناشونال بلايرز على الارض عندنا، وعايزين نعرف احنا كمان نروح لهم. ده من خلال ان احنا لازم نعمل منظومه كامله في هذا المضمون. اخر حاجه الكاجوال جيمز هذا هيوج اوبورتيونيتي، الفيديو جيمز هذا هيوج اوبورتيونيتي. بس from a personal perspective انا اظن ان احنا مؤهلين اكثر في المرحله الحاليه ان احنا نبتدي في الكاجوال جيم ديفلوبمنت while we are building the ecosystem and attracting the different stakeholders to reach in the longer term the video game industry, in which needs a lot of more sophisticated skills and higher initial funds is required for the video games. الفيديو جيم بيتكلف couple of millions of US dollars عشان خاطر to be developed. Thank you very much.